طبعا كلكم مشتاقين تعرفوا انا جايبه ايه على كيكي. هل ده شكل بطاطس او كيلو رز او ايه؟ هما الحقيقه مش اي حاجه من دول. الجواب باين من عنوانه. انا بقول ايه؟ يا ام خدود البيضه جايه الفكره بيضه. دي فكره جميله قوي. عايزين تعرفوا انا جبت ايه؟ هقول لكم. بصوا يا جماعه هتستمتعوا بالفيديو وكل حاجه، وفيديو كوميدي وحاجه جميله جدا. بس مبدئيا عايزه اعرفكم على حاجه. المنتجات اللي انتوا هتشوفوها معايا دلوقتي، المنتجات دي في منتهى المصداقيه ومنتهى الروعه. طبعا انا اول مره في حياتي اطلع اقول على منتج كده. انا ما بقبلش منتجات من النوع ده. اظن الناس اللي بعتت لي لولا سوقنا عن منتج كذا منتج كذا منتج كذا انا كنت برفض. بس الحاجات دي عشان عن تجربه انا هقول لكم عليها، وحاجات حلوه جدا. طبعا انتوا عارفين دلوقتي انا عروسه وبجهز وبنقي احسن الحاجات والحاجات اللي هتنفعني جدا، حاجات بروفيشنال يعني بصراحه. فانا طلعت لكم بالمنتجات دي وعايزاكم تجربوها. انا هسيب لكم المنتج واستعماله وسعره، عايزاكم الكل يدخل عليها وما تقلقوش من اي حاجه، وعلى ضمانتي الشخصيه الحاجات دي. يلا نكمل الفيديو. يا ام خدود البيضه جايه الفكره بيضه. انا جبت حاجات اهو. ايه هي بقى الحاجات دي؟ تعالى نعرف انا جبت ايه هشرحها. اوريكم بقى المنتجات. الاول ميه عشان اشرب. ايه كمان؟ نضاره الا دراع عشان ما اشوفش حاجه خالص. دي حاجات غريبه. اجنده ورقه وقلم علشان اكتب الحاجات الموجوده. القلم طبعا عشان الحاجات دي ده حاجه طبيعيه في الكيس. ده عشان لو منتج ما عجبكوش اولع في نفسي. بس دي الشنطه الحقيقه فاضيه. انتوا باصين فين يا جماعه؟ المنتج اهو زي ما انتوا شايفين قدامكم. بصوا نبتدي بايه بقى؟ بالشامبو الجميل ده. في ناس يقولك ايه نوع شامبو ده؟ اسمه ايه بقى؟ هقول لكم على اسمه بالتفصيل. هقول لكم على اسمه بالتفصيل الممل فوق اهو. الاسم السعر هقوله لكم. ده ممكن حد يقولك ده للشعر الجاف، ده للشعر الدهني، ده للشعر العادي. ده بيصلح لجميع انواع الشعر. على فكره يا جماعه بيعالج الصلع، الناس اللي ما عندهاش شعر قرعه يعني. وكمان الشعر المقصف، وبيتقل الشعر وبيطوله. على فكره بقى انا اكتر حاجه بعاني منها في حياتي ان انا شعري ما بيطولش. عايزه اوريكم انا لو فردت دي كده شعري ينزل كده شايفين شعري كده ينزل. عن تجربه بجد يا جماعه البتاع ده كويس جدا. اللي هيجربه مره هيطلب منه 200 مره. ده ايه بقى؟ ده استنوا، ده بادي سبلاش. يعني ايه بادي سبلاش؟ مش فاكره. بصوا اهو شكله والريحه دي تحفه جميله جدا. هتمشي الناس تقعد تجري وراك في الشوارع. ده يعني معطر جسمي، تحطيه على جسمك بيخلي جسمك ريحته جميله. بس على فكره يا جماعه انا في حاجه اكتشفتها وانا نازله النهارده حطيت منه على هدومي. برفيوم يعني. بس على فكره اقسم بالله ان لحد دلوقتي الريحه لسه في هدومي. كنت نازله الصبح. جميل جدا. انصحكم ان انتوا تستخدموه. ده ايه بقى بتاع صغير؟ طبعا كلكم قلت له ايه ده مسك. لا يا حبيبتي انت وهو ماهوش مسك. مش فاتحه غير في الكلام وتردش وتعجني عشان ده مش مسك. انا هقول لكم ده ايه. هو شبهه بصي شبه المسك قوي اهو. شايفين؟ دي يا دوب تعملي كده على اصابعك وعلى ايديك وكده الله خلي البنطلون يحتوي. تعمليه كده وتعمليه على شعرك. ده زي مخمريه للشعر بالظبط. بس
تحضروش الازازه، هي اللحسه واحده منها كده بتقلب الدنيا كده، وتحطيها على شعرك، تروحي جايه بقى بشعرك كده تقرفينا في البيت، تلاقي شعرك ريحته جميله. ده شايفينه؟ ده ايه؟ على فكره كل البنات دخلت تسالني هو ايه، تمام؟ وكل البنات عاوزه علاج للموضوع ده، حتى انا كنت شبه، بصوا عارفين فالنتينو اللي كان في فيلم بوحه؟ كنت نسخه منه. هالات السودا، لو انتوا تلاحظوا اللي عاوز يعرف الهالات السودا راحت من عندي ولا لا، شوفوا اللايف اللي انا كنت عاملاه من اسبوع، شوفوا اللايف ده كده هتعرفوا ان انا الهالات السودا راحت من عندي، فيها فرق واضح جدا. بس اهم حاجه وانت بتستخدمي ده يكون نومك مظبوط وتشربي ميه، عشان كده انا جبت ازازه الميه، تشربي ميه كتير. اهو الكريم اهو، تحطي منه قبل ما تنامي، على فكره جميل جدا. ده بقى شيا كريم، عارفين زبده الشيا؟ جميله قوي. طبعا الناس بتروح تعمل مكوى وتعمل فرد وتعمل سشوار وتعمل كل الحكايات دي وتعمل بروتين عشان شعرها يتفرد. لو انت استخدمتي ده مش هتحتاج ان انت تفردي شعرك، بتحطيه وبعدين هكتب لكم برضو استخدامه وسعره. بتحطيه كده في شعرك وتلفي شعرك، بعدين اما تسيبي شعرك وتغسليه عادي هتلاقي شعرك مفروض مسطره. بصوا بقى، مخمريه كلاسيك جالاكسي، مخمريه جالاكسي، انتوا مش شامين الريحه اللي انا شماها، انت حطيها وما بتتشالش، تقعد 24 ساعه وجسمك ما بتتشالش، ريحتها رهيبه. كلكم عمالين تسالوني بقى على اكياس البونبوني دي، اكياس البونبوني دي لا مش بونبوني يا حبيبتي، انت وهي موتسان طويل، ده تفتحيها كده تاخدي من الكريم ده، اسمه بصوا ده اسمه ايه؟ بيكنج باودر، مش بيكنج باودر وفانيليا، بتجيبها كده شويه كده كده بتعمليها على مناخيرك، هتلاقي مناخيرك كبرت وقعدت تفور تفور تفور. ما تخافيش ما تقلقيش، سيبيها تفور، وبعد ما تفور امسحيها بالميه هتلاقي مناخيرك قشطه، مفيش حاجات، مفيش رؤوس سوداء، البتاع ده مفعول له تحفه. انا عن تجربه وعن الحاجات الجميله دي جربت كل المنتجات دي يا جماعه وجميله جدا، حتى انا ما جبتكوش منتجات كتير قوي لان انا ما جربتش غير دول، ودول مفعولهم رهيب، شعر ناعم ومفروض وطويل شعر طويل وريحته حلوه والجسم ريحته حلوه وريحته جميله زي العسل، وهالات سودا مفيش ورؤوس سودا اختفت. الحاجات دي اللي انا جربتها وتحفه جدا، وانصحكم ان انتوا تجربوها. اطلبيه، يا اما تروحي فرع الشركه تطلبيه، فرع الشركه اللي هو ايه مسطوره، هحط لكم العنوان ضروري وهحط لكم رقم التليفون، اطلبوه يجيلكم لحد دلوقتي مش تندموا لان لولا جربتها. ولا ايه؟ خدي انت بتجيبي الحاجه بتاعتي وعماله تتكلمي مين؟ بابا بتكلمي الله مين؟ دول بتكلمي الفانز؟ طب مش انا اللي اقول؟ ما انا انت قلت قلتي كل كل الحاجات وده اللي كان هينفش مناخيرك؟ ما قعدت تنفش في مناخيري، تفور حسيت مناخيري هتقع بس ما وقعتش، نزفت. بصوا يا جماعه، بصي يا لول عشان افهمك، المفروض ان انت تجيبي من شركه معتمده زي اللي انت جايباها دي، الشركه دي جميله. ايه مستور يا مامتي؟ شفتي تجيبي من مكان معلوم شفتي يا لان مامتي ايمان صاحبة الحاجات دي خدودها كانت عامله ازاي؟ مورد قشطه، مش هي صاحبه المنتج الجميل ده اكيد لازم يبقى خدودها مورده وجميله. جميله يا لولا فعلا لازم نجيب الحاجات دي بالذات من مكان معلوم، مكان متجرب، عشان اخطر حاجه انك ممكن تجيبي الحاجات دي لبشرتك تضر بالبشره بتاعتك. انما مثلا لو شركه زي دي مثلا ليها اضرارها هتقدري ترجعي ليها تصلح لك الاخطار اللي هي كانت فيها، تقدري مكان معلوم، ودي احلى حاجه. وانا سامعاكي وشايفاكي وانت عماله بتشرحي وعجبتيني يا لولا بصراحه. مامتي قدري ان انا لما مناخيري فرت قعدت مناخيري كانت هتقع. مفيش الكلام ده لولا، ده هم واثقين من المنتج بتاعهم، عشان كده انا ما اشتريتش غير منه. الهالات السوداء اللي عندك بعد ما استخدمتيه راحت ازاي؟ قلت لهم الحاجه الوحيده اللي انا فرحانه بيها، وشعري يا جماعه والله شعرك تحطي ايدك هو اصلا في الطبيعي حرير، شعري جميل. انت بقى طالعه توصفي شعرك، ده زود من جماله ومن طوله ومن تقله، والله المنتجات دي في منتجات جت كتير يا جماعه عشان احنا حتى نستخدمها، احنا ما رضيناش نستخدمها، بس بجد يعني لولا خرجت وحاطه منه
اللي هو بتاع الجسم، معطر الجسم ده. هو معطر رجعت- الجسم، بس أنا حطيته على حطيته على الهدوم عشان هي لولا. بس بجد ريحته لحد دلوقتي في الهدوم بتاعتها، ما بالك بقى لو حطيته على الجسم. فبنصحكم والله بجد يا جماعه المنتجات دي، وعلى ضمانتي انا ولولا استخدموها وقولوا بعد كده بقى هتبقوا تقولوا لنا أنا كان عايزة- عندك حق يا ماما لولا، انت ولولا. كل اللي جرب الحاجة دي ما يسكتش. لو ما جابتش معاكي نتيجة اكتبي لي في التعليقات يلا نشوف الشارة وحرامية وكذابة. لو ما حرامية جابتش لا عيب ما نقولش لو ما الألفاظ جابتش دي. معاكي نتيجة اه، أنا واثقين بقى. أنصحكم هيجيب معاكي نتيجة، وهستنى كل تعليقاتكم. تعليق تقولوا لي إيه رأيكم في الحاجات الجميلة دي. بس ما كانش ينفع تاخدي الحاجه وتطلعي من ورايا عشان انت طفله. على فكرة أنا كنت جايبة فيها مية، اشربي بقى أشرب. الميه، هي الميه اللي جميله اللي كده. كنت عاوزة أشرب.